Bonjour tout le monde. Aujourd'hui, nous allons entamer la leçon de grammaire. نديرو درس الجرامير. لا جرامير تاعنا اليوم راح نشوفو زوج دروس. نتوما مقرر عليكم درس واحد اللي هو numéro 2 la proposition subordonnée relative. انا راح ندير لكم قبلها ان arrêt technique معناتها توقف تقني. وش هو التوقف التقني؟ معناتها حاجه نديروها قبل ما ندخلو الدرس تاعنا، واللي هي راح نعرفو شنو هما لي بروبوزيسيون. وش هما لي بروبوزيسيون؟ نعرفو لا جوكستابوزيسيون، لا كورديناسيون ولا سوبورديناسيون. هاد لاغي تكنيك اللي راح نديروه الدرس الاول هذا هو كان من قبل مقرر للسنه الرابعه متوسط في الجيل الاول، ومن بعد في الجيل الثاني حذفوه، ولكن انا شفت انه من المهم انه نديروه، ولذلك راح نديروه بصفه مختصره فقط باش تعرفوا اصل الشيء، وهذا لا يدخل في الامتحان بطبيعه الحال. alors on commence oui ملاحظه. اذا راح نبداو، ولكن ملاحظه فقط في هذا الدرس لازم تيليشارجيو الدرس تاع PDF طبعا، يعني راكم تلقاو الدرس في صندوق الوصف ولا في التعليق. تيليشارجيو الدرس باش تتبعوا معايا، لازم تسمعوا تشوفوا الدرس باش تقدروا تفهموا، لانه راح نهضر فقط نقرا لكم ونشرح لكم في نفس الوقت. on commence. alors اول حاجه نتعرفوا عليها première chose la phrase. alors la phrase الجملة تنقسم إلى جملة بسيطة وجملة مركبة. هكا نقراو في اللغة العربية. إلى لا phrase simple، les phrases complexes. phrase simple et phrase complexe. لو كان نعرفوكم واش هي لا phrase simple واش هي لا phrase complexe. alors نتبعوا من le retien. La phrase simple, c'est la phrase qui contient un seul verbe conjugué. Elle est constituée d'une seule proposition appelée proposition indépendante. C'est clair? Alors la phrase simple, la phrase simple, un seul verbe, une seule proposition indépendante. alors phrase simple تحتوي على فعل واحد un seul verbe, alors une seule proposition. exemple je vais à Alger ce mois. وراه le verbe، هذا هو le verbe نتاعنا. je vais à Alger ce mois. un seul verbe, une seule proposition اسمها proposition indépendante. alors c'est une phrase simple، جملة بسيطة فيها فعل واحد. جملة بسيطة فيها فعل واحد. نفوتو الجملة المركبة، la phrase complexe. la phrase complexe
c'est la phrase qui contient deux verbes ou plus. هي الجملة التي تحتوي على فعلين أو أكثر. يعني الجملة المركبة هي جملة فيها زوج أفعال ولا أكثر، يعني على الأقل زوج أفعال، لأنه إذا كان فعل واحد تولي جملة بسيطة. احنا باش تكون جملة مركبة لازم يكونوا فيها زوج أفعال. جملة مركبة de verbes ou plus, deux verbes ou plus, oui, alors de propositions ou plus, de propositions ou plus. هذه هي la phrase complexe. جملة مركبة هي الجملة التي تحتوي على فعلين. لحد الآن أظن كل شيء واضح. عرفنا الجملة البسيطة، قلنا هي الفعل، هي الجملة التي تحتوي على فعل وحيد، وقلنا وبالتالي تحتوي على une seule proposition. والجملة المركبة قلنا هي الجملة التي تحتوي على فعلين أو أكثر، وبالتالي deux propositions ou plus. نمدو مثال. Je vais Je vais à l'école ce soir et je rentre très tard. Il y a deux verbes. V, rentrer. Oui, bien sûr, je répète, deux verbes conjugués. أفعال مصرفة. مثلا ما نقولكش مثلا je vais faire quelque chose مثلا. تقول لي كانوا deux verbes في و faire. لا كان باش نقول جملة مركبة وجملة بسيطة لازم يكون le verbe conjugué ما يكونش à l'infinitif. كانت حالة وحيدة وين يقدر يكون à l'infinitif ومن بعد نشوفوها مازال. لحد الآن الجملة المركبة لازم يكون فيها فعلين مصرفين ماشي فعلين à l'infinitif. مفهوم؟ Maintenant نشوفو des remarques، ملاحظات حول la phrase simple et la phrase complexe. الملاحظة الأولى، le verbe conjugué est le noyau d'une phrase. الفعل المصرف هو نواة الجملة. Il y a donc autant de propositions que des verbes conjugués, mais toutes les propositions ne sont pas de même nature. نشرحه. إذا الفعل هو نواة الجملة، صحيح، لأنه احنا نتعامل مع الجملة الفعلية هنا، هو نواة الجملة. وبالتالي احنا قلنا un verbe une proposition، deux verbes deux propositions. alors كل ما زادوا les verbes كل ما يزيدوا les propositions. يعني هذه الزوع في راسكم. qu'il y a deux verbes معناتها il y a deux propositions، il y a trois verbes معناتها il y a trois propositions إلى آخره. على شرط انه هذه لي بروبوزيسيون ما يكونوش ماشي كامل لازم يكونوا من نفس الطبيعه، يعني قادر تبدل الطبيعه تاعهم لا ناتور تاعهم. الملاحظه الثانيه، ne vous fiez pas à la longueur، يعني ما تغركمش الطول. la phrase peut être très longue mais n'avoir qu'un seul verbe conjugué. يعني الطول ما يهمش، قادر تكون جملة طويلة فيها 3 أسطر ولكن فيها فعل واحد، نقولوا جملة بسيطة ما هي جملة مركبة. قادر تكون جملة فيها أقل من سطر ولكن فيها فعلين فهي جملة مركبة. إذن هذه الملاحظة نأخذها بعين الاعتبار. الجملة البسيطة تقدر تكون طويلة ولكن احنا نشوفوا الأفعال المصرفة. ملاحظة رقم 3، la proposition indépendante. La proposition indépendante هذه معناتها c'est la proposition، نقولوا lorsqu'une proposition peut être employée seule
c'est qu'elle ne dépend d'aucune autre. معناتها la proposition indépendante كيما في la phrase simple قلنا elle contient une seule phrase سميوها indépendante une seule proposition سميوها indépendante. ما معناتها indépendante؟ معناتها مستقلة، معناتها نقدر نستعملوها وحدها والمعنى لا يتغير. يعني ما تحتاج الى جملة، ما نقولوا جملة une proposition je sais pas لا الترجمة تاعها. يعني لا بروبوزيسيون انديبوندونت هي لا بروبوزيسيون اللي ما تحتاجش البروبوزيسيون واحده اخرى تكون معاها، يعني تقدر تكون وحدها في الجمله. مفهوم؟ هذا هي مفهوم تاع لا بروبوزيسيون انديبوندونت. La phrase complexe, oui, peut être formée de deux propositions indépendantes ou plus. يعني la phrase complexe تقدر تكون متكونة من زوج propositions indépendantes ولا أكثر، وتقدر أيضا تتكون من une proposition subordonnée et une proposition principale. هذا يكون يا نستعمل زوج indépendante ولا نستعمل وحدة subordonnée وحدة principale. دونك نشوفوا الفرق بيناتهم. ملاحظة la proposition subordonnée dépend de la proposition principale. واش معناها؟ عندنا principal subordonné كي نحذف هذه، كي نحذفها تولي هذه كامل une phrase complexe de proposition معناتها دو فيرب phrase complexe. كي نحذف هذه نخلي برك سيبوردوني المعنى يختل المعنى. إذا حذفنا هذه لا بروبوزيسيون برينسيبال أساسية، إذا حذفناها يتغير المعنى. الآن alors دير ملاحظة la proposition subordonnée dépend de la proposition principale، يعني تحتاجها، ولكن la proposition principale ne dépend pas de la subordonnée. معناتها كون نحذف هذه ونخلي لا برينسيبال وحدها ما يختلش المعنى، تولي جملة صحيحة. يعني هذه هذه ما تستلزمش وجود هذه، وهذه تستلزم وجود هذه. هذه كملاحظة باش تعرفوها فقط. maintenant on passe كيفاه الجملة هذه، كيفاه نكونوا جملة مركبة. on peut créer une phrase complexe par نقدروا نكونوا جملة مركبة باستعمال أحد هذه الطرق. عندنا 3 طرق باش نكونوا جملة مركبة. الطريقة الأولى سميوها juxtaposition. وش هي la juxtaposition؟ un signe de ponctuation، علامة وقف، علامات الوقف. عندنا الفاصلة المنقوطة فيرغول بوان فيرغول دو بوان. الفاصلة المنقوطة ونقطتين، هاد الثلاثة هما اللي ربطوا لنا ولا هما اللي سيباريو لنا لي بروبوزيسيون. فهمتوا؟ يعني حنا قلنا جملة مركبة واش هي زوج فيها زوج أفعال، معناتها فيها زوج بروبوزيسيون. أنا راح نجيب زوج بروبوزيسيون نلصقهم مع بعض. كيفاه نلصقهم؟ عند الطريقة الأولى نلصقهم بلا جوكستابوزيسيون. لا جوكستابوزيسيون معناتها نلصقهم عن طريق إحدى علامات الوقف التالية، والتي هي الفاصلة المنقوطة والنقطتين. مفهوم؟ alors ونقولوا
des propositions juxtaposées. Des propositions juxtaposées, معناتها des propositions reliées avec un signe de ponctuation. ندو un exemple. Elle s'inquiète, virgule, son enfant n'est pas rentré. كانوا deux verbes ولا ما كانوش؟ كانوا. Mais rentrer هذا خاطئ. Et rentrer هذا c'est un verbe. S'inquiète c'est un verbe. Un verbe conjugué فعل مصرف. Il y a deux verbes. Alors deux propositions. Donc وين نعرف واش من طريقة استعملت؟ هذه proposition وهذه proposition. بواش ربطنا بيناتهم؟ بلا فيرغول. Alors on نقول deux propositions معناتها زوج deux propositions juxtaposées ولا نقولوا séparées par une virgule, reliées par une virgule ou la séparées par une virgule. Alors elles sont juxtaposées. هذه هي la juxtaposition. ملاحظة فقط في la juxtaposition نستعملوا deux propositions indépendantes. معناها هذه proposition numéro 1 هذه proposition 2 هذه وهذه هما دي propositions indépendantes معناتها مستقلتين. كاين حذف هذه يبقى المعنى، كاين حذف هذه يبقى المعنى تاع هذه الصحيح، يعني مستقلتين. في لا جوكستابوزيسيون في الطريقه تاع لا جوكستابوزيسيون نستعملوا زوج بروبوزيسيون مستقلتين انديبوندونت. نفوتوا للطريقه الثانيه، واللي هي لا كورديناسيون. لا كورديناسيون باش نربطوا لا كورديناسيون ايضا نستعملوا دو يعني نختصر دو بروبوزيسيون انديبوندونت، يعني حتى في لا كورديناسيون نستعملوا زوج بروبوزيسيون مستقلتين. دونك هادو باش راح نربطوا بهم في لا جوكستابوزيسيون ويكونوا مرتبطين بعلامه وقف اللي هي فاصله منقوطه نقطتين. دونك في لا كورديناسيون عندنا نستعملوا زوج اشياء اللي هي اون كونجونكسيون دو كورديناسيون. شوفوا تبعوا مليح هادو يتحفظوا. une conjonction de coordination واللي هما مي راكم تلقاوهم نتوما، يعني ما راحش نكتبهم في الطابلو، راهم مكتوبين في الاخر تقراوهم من ثم. une conjonction de coordination mais ou et donc or ni car. لازم تحفظوهم mais ou et donc or ni car. نستعملوا les conjonctions de coordination mais ou et donc or ni car، ولا نستعملوا les adverbes de liaison. نستعملوا هذه يعني يستعملوا هذا يستعملوا adverbe de liaison اللي هما puis ensuite cependant au contraire الى اخره. انتم فقط تفهموهم ما تحاولوش ديروا، ولكن هذو لازم تعرفوهم تحفظوهم لانه هذا مكان كي يقول conjonction de coordination معناتها mais ou et donc or ni car c'est tout. mais les adverbes de liaison il y a beaucoup. حنا ندو امثله قلنا ensuite puis cependant
au contraire on va نعرفوا هذا au contraire واش نستعملوه. هذه هي la coordination. Coordination on a deux propositions indépendantes reliées par une conjonction de coordination ou un adverbe de liaison. Oui, un adverbe de liaison. C'est clair. On passe à la ندو un exemple. نشوفوا نفس المثال السابق. Elle s'inquiète car son fils n'est pas rentré. يعني بسبب car نستعملوا la cause قريتوه في première année. car حنا وين عرفنا درك car قلنا mais où est donc orni car alors c'est une conjonction de coordination. عندنا proposition. شوفوا كاين كيكتب لك prop ولا prop معناتها proposition. هذه اختصارات لازم نعرفوها باش ما تقوليش ما معناتها ما معناها. proposition 1 proposition 2 ربطنا بيناتهم relié par une conjonction de coordination. Alors نقولوا ces deux propositions ce sont des propositions coordonnées. Des propositions coordonnées. هذه الطريقة الثانية واللي هي la coordination. نشوفوا الطريقة الثالثة والأخيرة. هذه الطريقة الثالثة هي الطريقة المهمة واللي راح تهمنا في السنة الرابعة. إلى الآن وصلنا إلى الشيء المهم في السنة الرابعة. يعني في السابق كانوا يديروا لهم هذا التمهيد ومن بعد يدخلوا لهم في هذا المهم، ولكن هذا العام للأسف ما داروا لكمش ديريكت دخلوا لكم الدروس. حنا راح نديروها كالتمهيد ونفوتوا للدرس تاعنا المهم. درك وصلنا للمغزى تاعنا اللي بغيناه حنا في السنة الرابعة وراح نحتاجوه، واللي هي الطريقة الثالثة لا سوبورديناسيون. كي نقولوا الطريقة الثالثة معناتها الطريقة الثالثة باش نكونوا جملة مركبة. هذه الطرق الثلاثة هما الطرق المستعملة لتكوين جملة مركبة، ولا باش نقول على جملة مركبة لازم نلقى فيها مطبق إحدى هذه الطرق الثلاث. قلنا juxtaposition coordination subordination راح نتعرفوا عليها. juxtaposition قلنا يكون فيها علامات الوقف فاصلة منقوطة نقطتين. coordination قلنا زوج يا adverbe de liaison ensuite puis cependant au contraire ولا conjonction de coordination اللي نعرفوا اللي لازم نحفظوهم mais ou et donc or ni car. Maintenant la subordination. Une conjonction de subordination يعني باش نربطوا بين الجملتين هنا في la juxtaposition ou في la coordination نقولوا deux propositions indépendantes. جملة مركبة استعملنا فيها طريقة juxtaposition وطريقة coordination. هذوك قلنا حنا جملة مركبة فيها deux propositions en plus. حنا نقولوا على أساس deux propositions indépendantes في زوج، يعني نقدروا نستغناو على وحدة ونخليو وحدة. ولكن في la subordination لا la subordination ماهيش متكونة من deux propositions indépendantes. فيها une proposition principale et une proposition subordonnée. قلنا في الملاحظات une proposition principale ما نقدروش نحذفوها لأنه إذا حذفناها يختل المعنى. alors elle ne dépend pas de la subordonnée. ولكن قلنا بلي لا subordonnée نقدروا نحذفوها لأنها ما عندهاش ما تغيرش في المعنى. subordonnée ما نقدروا نحذفوها، principal ما نقدروش نحذفوها. نفوتوا الآن نعرفوا كيفاه الطريقة اللي نربطوا بها بين principal و subordonnée. باش نربط بيناتهم نستعمل إما une conjonction de subordination. Une conjonction de subordination.
la subordination نربطو une conjonction de subordination واللي هي مثلا عندنا que parce que quand afin que bien que de sorte que ولا un pronom relatif le pronom relatif qui que dans ou alors pronom relatif ou la conjonction de subordination. Oui, هذا la proposition la conjonction de subordination ou le pronom relatif واش يدير il introduit la subordonnée يعني كيما نقولوا نبتدئوا به قبل لا سوبوردوني بعد لا سوبوردوني يعني هو نهار كينقسم بكري كيقسمنا في الاخرى كيقسمنا لي بروبوزيسيون كونجونكسيون دو كورديناسيون و فيرغول وهذوك الفاصله ما دخلناهمش في لي بروبوزيسيون درناهم وحدهم درناهم في اطار وحدهم ولكن هذه وهذا كنديروا كيقول لك مثلا تقسم الجمله الى بروبوزيسيون هذا وهذا ديرهم في نفس الاطار مع لا سوبوردون يعني تدخلهم معاه لانه الانترودويز الاخرى هذوك زوج يغولي برك يربطوا برك بس هذو الانترودويز لا سوبوردوني يغولي لي الى غولي على برينسيبال يعني يانترودويز لا سوبوردوني ويربطوها مع لا برينسيبال مفهوم مثال نفس المثال السابق elle s'inquiète نقولوا باسكو سون فيس انا كي قسمت باسكو دخلتها مع الثاني مع لا سوبوردوني ولا برينسيبال وحدها هكا باش تعرفوا بصح كون جات كورديناسيون ما ندخلش هذا ولكن هنا باسكو سوبورديناسيون ندخلها ملاحظه conjonc il y a des conjonctions quand بصح لوكيسيون كونجونكتيف هي اللي تكون مركبه كيما باسكو فيها parce que tandis que bien que فيها زوج أجزاء تكون مركبة هكا نسميوها لوكيسيون كونجونكتيف وكي ما تكونش مركبة نقولوا كونجونكسيون دو سوبورديناسيون هذه فقط الملاحظة. هذا هو الدرس تاعنا اللي هو الجملة المركبة. دركا في لا سوبوردوني هذه لا سوبورديناسيون راح نتعرفوا على الدروس تاع السنة الرابعة كامل والدرس المقبل إن شاء الله في الفيديو الجاي اللي راح تلقاوه نيميرو 2 راح نبداو نعرفوا واش هما لي سوبوردوني. لا سوبورديناسيون نبداو نتعرفوا على اول سوبوردوني عرفتوها في حياتكم وعرفتوها في السنه الاولى واللي هي لا بروبوزيسيون subordonnée relative. Alors on se voit dans la vidéo prochaine. Merci et au revoir.